الكون من كوبرنيكوس إلى نيوتن. بعد الفيديو الأول ضمن سلسلة فيديوهات نظرتنا للكون، واللي اتكلمنا فيه عن رؤية أرسطو باعتقاده إن الأرض هي مركز الكون، ولأن البشر بطبعهم باحثين ومفكرين هيستمروا في البحث ليصلوا لفهم أفضل في كل مرحلة. دلوقتي هننتقل لمرحلة جديدة. سنة 1514 قام رجل دين بولندي يسمى نيكولاس كوبرنيكوس باقتراح نموذج كالتالي: الشمس ثابتة في المركز، وبيدور حواليها الأرض والكواكب الأخرى في مدارات دائرية. الاقتراح ده لم يؤخذ على محمل الجد إلا بعد مرور قرن تقريبا، عندما أتى العالم الألماني كيبلر والعالم الإيطالي جاليليو جاليلي. بدأوا بشكل علني بدعم فكرة كوبرنيكوس، لأن فكرته كانت مرفوضة من قبل الكنيسة في الوقت ده، اللي كانت بتعتقد إن الأرض هي مركز الكون وكل الأجرام بتدور حواليها. جاليليو بدأ برصد المشتري بالتلسكوب، ولاحظ إن هناك أقمار تدور حول المشتري، وبالتالي ده بيخالف نظرية أرسطو اللي بتقول إن كل الأجرام بتدور حوالين الأرض. وفي نفس الوقت العالم كيبلر كان بيقوم بتعديل نظرية كوبرنيكوس، حتى قام باقتراح أن الكواكب تدور في مدارات بيضاوية وليست دائرية، وبالفعل الاقتراح ده توافق مع ما تم رصده. لاحظ أن ده بيخالف اعتقاد كيبلر السابق بأن الكواكب بتدور في مدارات دائرية نتيجة القوة المغناطيسية. التفسير جاء سنة 1687 عندما نشر السير إسحاق نيوتن واحدة من أهم الأعمال في مجال الفيزياء بمجهود فردي. نيوتن لم يفسر حركة الأجسام في الفضاء، بل وضع رياضيات معقدة تفسر مسارات الكواكب بشكل دقيق. إضافة إلى ذلك، قام بوضع قانون الجذب العام اللي بيوضح تجاذب الأجسام لبعضها، وكل ما تزيد الكتلة تزداد قوة الجذب. طبقا لنيوتن، القمر هيدور حول الأرض في مدار بيضاوي، والكواكب تدور حول الشمس في مدارات بيضاوية أيضا. طبقا لقانون الجاذبية، المفروض النجوم اللي بنشوفها ثابتة في السماء تنجذب لبعض وتكون حركتها مستمرة، وده صحيح. لكن هيظهر فرض آخر: طالما النجوم ستكون في حالة تجاذب، بالتالي يجب أن تصطدم ببعضها في نقطة واحدة. لكن نيوتن وضح إن الفرض ده هيحصل لو هما مجموعة محددة من النجوم في منطقة محددة، لكنه قال إن النجوم عددها ضخم جدا في فضاء واسع، واعتبر إن الاتنين قيمتهم ما لا نهاية، والنجوم منتشرة بشكل متساوي، بالتالي لن يحدث أي تصادم ببعضهم في نقطة واحدة. لحد هنا حلقتنا انتهت، بس مهمتك ما انتهتش. ما تنساش تعمل لايك للفيديو لو عجبك، وتشترك بالقناة وتدعمنا.